السلام عليكم ورحمة الله. اسمعني مزيان، العيد الكبير قرب، الضحية قربات. الناس اللي عندهم المس واللي عندهم الحسد واللي عندهم العين واللي عندهم الجن بصفة عامة، من دابا كتبدا الاعراض ديال العيد. كاين الناس اللي ما كيحملوش هذاك العيد يوصل، لانه علاش؟ لانه في هذاك النهار وفي ديك الايام ديال العيد كيدوز من واحد المرحلة اللي هي سيئه جدا، كيتزاد عليه الامراض ويطلع عليه الدم ويبدا يبكي ويبدا يندب ويبدا يضرب. كل واحد شنو كيوقع ليه في هاد العواشر هذا، وخصوصا العيد. وكاين اللي ما كيتمناش هذاك العيد يوصل، وكاين اللي من دابا هو حازم راسو. مالك ضرني راسي هاد الايام، ما عرفت مالك طالع لي الدم، مالك الله اعلم، غير كنبكي غير هكاك. وكاين اللي حتى كيوصل العيد كبير ما كيخرجش، كيبقى ساد عليه في ذاك البيت. هذاك العيد كيدوز عليه في الظلام، كيدوز عليه في الجحيم. هذاك النهار ديال العيد ما كيخرج من بيته، كيبقى ساد عليه، كيبقى غير يبكي، ما يحمل يشوف دم، ما يحمل يشوف ضحية، ما يحمل يشم ريحه اللحم، لا حتى حاجة، حتى رغبة ما عنده في هذاك العيد. ديك الفرحة ديال العيد ما عندوش، هو عنده العكس، الحزن. واسمعني مزيان، الا عندك هاد الاعراض غتاخذ 5 يطرو ديال الماء، غتقرا عليهم. قبل ما تقرا عليهم غدير فيها هادي الكركادي، غتاخذ 2 دراهم ديال الكركادي عند العطار، خذ منها حبه ديال الكركادي بحال هادي، ديرها في هاد 5 يطرو ديال الماء، قرا عليها سورة الكوثر، سورة ديال الكوثر 7 المرات، قراهم على هاد الماء وغسل بهم ان شاء الله تعالى 3 ايام متابعه باذن الله عز وجل. غدوز العيد بخير، بلا حزن، بلا بكاء، بلا وجع، بلا مرض، بلا والو باذن الله تعالى. ديرها من دابا، ديرها من دابا باذن الله تعالى 3 ايام متابعه وتهنى من هذا المشكل. ولا كنتي كتعرف شي واحد كيتزير في العيد الكبير، صيفط لي هذا الفيديو وغادي يكون عندك الاجر. نلقاكم في شي حلقة اخرى وشي فائدة اخرى باذن الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.